السلام عليكم. نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنىكم كاملين تكونوا بصحه جيده ان شاء الله يا رب. اليوم ان شاء الله انا نقدم واحد الجنيوحات جداد بواحد الطريقه خاصه، وكيجيونا فحال الزنقه، كيجيونا محمرين ومقرمشين فحال الزنقه. يعني طريقه فحال مشويين في الفران. بالنسبه اللي كيبقاو لا الجنيوحات في الفريغو وما كيبقاو في الفريغو، اولا ما كتعرف ما تعمل بيهم، كتضطر انها طيبوا مع في المرقه. انا جبت طريقه اليوم جديده كيجيو مزيونين بها وكيجيو لذاذين وكيجيو فحال جداد الزنقه بعطريه خاصه، كيجيو مزيونين. نجوزو نشوفوا المقادير. عندي هنايا مغرفه العسل، عندي هنايا مغرفه الليمون الحامض، عندي هنايا الهريسه على حسب الذوق، عندي السحتر، عندي ازير يابس شريتو خضر ويبستو، عندي هنا شي حاجه د الكيمون، عندي شي حاجه د الملح، الثومه، عندي هنايا الخل غنعمل مغرفه د الخل بيض، عندي الصوجه مغرفه كبيره د الصوجه. نجوزو نشوفوا طريقه الخلط، خليكم معايا. نجيبوا واحد الطبسيل فاش نخلطوا. غنضيف الملحه، نضيف الكيمون، نضيف الثومه. اللي عندها الثومه بودر تعمل بالثومه بودر، انا ما متوفرش عندي. نعمل ديك ازير ديالي، نحاول نفركو شتيتو مع يدي هيدا. صدقوني كيعطي واحد النكهه رائعه للجداد. السحتر حتى هو نحكوه في يدنا باش كيطلق ديك النسيمه. نجيب واحد المغرفه، نعمل ديك الهريسه، نضيف الليمون، نضيف ديك المغرفه د العسل، نضيف الخل، نضيف مغروفه د الصوجه، نزيد شتيتو. صدقوني كتجي رائعه هاد التشارميله. كتنطبق حتى اللي بغى يعمل جداده مكموله ويشويها كتجي فيها مزيونه. نضيف الزيت، ما ذكرتهاش قبايل، واحد جوج المغارف كبارين. نجيب ديك الجداد ديالي، غنعمل واحد الوانطيسه باش ندخل ديك التشرموله في ديك الجنيوحات بيدي. كنخدمو مزيان هيدا حتى كتدخل لهم ديك التشرميله مزيان. صدقوني كيجيو رائعين، لا من المذاق ولا من الكولور، وفي نفس الوقت كيجيونا فحال الزنقه. كنخليهم هيدا في هاد العطريه واحد 10 دقائق. بالنسبه اللي بغى يخليهم حتى ساعه المكانه من الاحسن. انا غنخليهم واحد 10 دقائق ونجوز نجيب اللاطه فاش غنعملوهم نحشوهم في الفران. بعد ما خليت ديك الجنيوحات رقادو كما قلت، انا خليتهم غير مده 10 دقائق. غنجيب اللاطه فاش نعملو. غنستفوهم هيدا
حتى كنستفوهم كاملين بهم. كتجي طريقه بسيطه وسهله ودغيا كتوجد، وفي نفس الوقت كنغيروا وكتجي مزيونه، وحتى العيال التطوين كتعجبهم. ديك الصوص اللي بقالي غنكبو فوق منه. هنايا انا ما غنغطيهمش ببابي الومنيوم، غنغطيهم بورق الزبده. خليكم معايا تشوفوا الطريقه. انا هنايا جبت بانيو فيه الماء، عملت فيه شي حاجه د الماء، جبت عندي هنا ورق الزبده غنحشيه ديك الماء، غنحشيه هيدا. من بعد غنزولو من ديك الماء، نزول هاد البانيو على جنب. غنجيب ديك الجنيوحات غنعمل عليهم ديك الورق هيدا مزيان. حاولوا نحشيوهم الجوانب حتى كنشوفوهم طابو مزيان حتى كيطيبوا. من بعد كنزولوا لهم هاد الورق وكنشعليهم من الفوقي باش كياخذوا معنا ديك اللون المذهب وكيتحمروا من فوقي. غندخلوها الفران. بالنسبه للفران عندنا سخون ب 180 درجه، وبالنسبه للفران اللي عندها الفران ديال البوطه ولا هذا يعني كتبقى تطلع عليهم دابا ساعه حتى كتشوفهم طابو. ندخلهم الفران ونخليكم معايا تشوفوا الشكل النهائي ديالهم. من بعد ما طيبت الجنيوحات ديالي، من بعد ما طابوا وجبدتهم من الفران كما قلت، خليتهم حتى طابوا من تحت. من بعد زولت لهم ديك الورق الزبده وحشيتهم من الفوق حتى تحمروا، جاو على هذا الشكل هذا. انا هنا رافقتهم ببطاطا، سلقتها نص سلقه وعملت لها شي حاجه د الكيمون وشي حاجه د الفلفله حمراء وشي حاجه د الملح وواحد المغرفه د الزيت ودخلتها الفران. كتجي على هذا الشكل مزيونه. وبالنسبه للجنيوحات ديالنا كيجيو غزالين، كيجيو طيبين وكيجيو مزيونين كما قلت. شوف كيجيو محمرين بحال الزنقه، يعني كيجيو رائعين لا يعلى عليهم. كنتمنى اذا عجبكم هذا الفيديو وعجبتكم الوصفه شكرا بزاف، وكنتمنىكم تدخلوا القناه ديالي وتعملوا ابوني، واللي باقي ما شاركش يشترك. وشكرا بزاف، وشكرا بزاف للناس كامله اللي كتدعمني والناس كامله اللي كتتابعني. كنقول لكم شكرا بزاف وبصحه.